طيب، Mysterious general has brought the Templars to myself. Find the Templar captain and recover it. Do not fail a single tale. يا إلهي، يبغانا نروح. معلش، اعتذر عن الصوت كان بعيد. يبغانا نلاحق احد، فالحين نشوف ايش السالفة. من الحين بدينا ملاحقات من بداية اللعب. طيب، find the Templar captain to retrieve the journal. طيب، يبغانا نروح نجيب journal. هذا وش عنده ذا؟ Loot بي. طيب يا شباب، ايش عنده ذا؟ والله عنده شيء ذا. اشوف الباقيين. طيب، اللي ذبحناهم وينهم؟ وين البني ادم اللي كان هنا؟ وين راح؟ ما يصير كذا. هذا هو، هذا هو، هذا واحد. خلنا ناخذ نزرف فلوس. خلاص مات، يعني وش نسوي له بعد؟ Use the metal shall rebound off surface. ما فهمت شيء. After 3 seconds. ما فهمت بقى. فيها 3 ثواني وشيء ثاني بعد، ما فهمت وشو. طب وش السالفة؟ Okay، B، interact. طيب، وين صديقنا هذا اللي لازم نلاحقه؟ هنا فوق ممكن؟ لا، هناك. بس وش في فوق؟ نشوف وش في فوق. ايش رايكم؟ لازم تكتشف الاماكن كلها وتعرف كل شيء في هذا. طيب، خلينا نشوف ايش السالفة. وش هذا؟ Interact. هو وش السالفة؟ وشو هذا؟ وشو؟ ترن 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 ترن. مو هذا كان في الجزء الأخير ولا يتهيألي أنا؟ هو هوي، الحين أروح معاه ولا وش السالفة؟ ما أعتقد إني أروح معاه يعني. ما أنا برايح معاه، يموتنا ذا واحنا ما ندري. خلاص انقز يا أبو شباب، أهم شيء لا تموت بس، أنت كبير بالعمر. أوه، برا برا برا. طيب، هنا شوي شوي. The assassin must not get his hands on that book. When we reach Leandros, we will escort him out of the village. You stay behind and make sure we're not followed. يقول لك the assassin must not، يعني هذا البني آدم حقنا صديقنا. وش يسوي الحين؟ راح موت هذاك ولا وش بالضبط؟ اروح من هنا. طيب، هي المسألة كلها tailing، يعني الاحق، بس وش السالفة؟ اوه، في واحد تحت. اوه، هيا! طيب، وش السالفة الحين؟ لازم اخلي هذول ما يشوفوني ولا وش بالضبط؟ وين اروح؟ اروح عند الباب مثلا؟ اخبر في الجزء اللي قبل الاحمر تبعد عنه، ما تكون ما تقرب. نشوف الحين نمسك هنا، اذبحهم مثلا، وش السالفة؟ افقع! خلهم لحالهم، مالي شغل فيهم. امشي صديقنا، امشي، يلا يلا، حرك حرك. طيب نروح الحين فوق هنا. لا طبعا ما هو فوق. هنا ممكن، هنا لا طبعا مو هنا. اوه، في ناس ثانيين. طيب انا وين لازم اروح اصلا؟ اتوقع لازم اروح فوق. شافنا واحد ولا؟ اذا صار في العلامة ذي اذكر انه لازم تفقع. طب وين يروحون؟ بفهم انا. طب احس اني طيب لازم انزل هنا مثلا. Drop drop بعد واحدة. لا يا ابو شباب، لا يا حبيبي، افقع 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 يا حبيبي، افقع افقع، لا يشوفونك لا يشوفونك، افقع بس انت، افقع وما عليك ما حد، افقع يا زقتين. لازم اتطاق معكم. لازم يعني افقع وجهكم، لازم يعني، لازم يعني، لابد يعني. هل يعني تجبروني اني اذبحكم واحد واحد مثلا؟ طيب، ما كان ودي اوريكم الشيء هذا يعني، لكن للاسف الشديد انهم اجبروني اني اذبحهم واحد واحد، وباخذ منهم فلوسهم كلهم وباخليهم فقراء. Arabic gunpowder، اخس والله، يقول بارود عربي. توني ادري انه في بارود عربي وبارود افرنجي. خلاص بقى، اذا دامي ذبحت اللي تحت بروح اذبح اللي فوق بعد. خلاص، ما في واحد اثنين فوسفور شيء ما ادري وشو. تعال تعالوا تعالوا تعالوا، انا اوريكم الحين. اجبرتوني اني اذبح اخوياكم، جاء دوركم الحين. طيب، نطلع من هنا. ارجع يا اخوي بسرعه. طيب، لا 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 يا حبيبي، لا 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 يشوفونك، لا يا حبيبي لا يشوفونك يا بابا، يا شاطر انت. شافوك شاطر كذا، مبسوط الحين، مبسوط انه شافوك. هلا والله بالعيال. والله عليه ذبحات رهيبة، يذبح بطريقة تحس انه شيء يعني كذا. قرب منه ودخل سكين خلاص. Indian gunpowder، شفت شلون؟ في بارود هندي وبارود عربي. Throwing knife full. طيب، انا باخذ كل شيء ترى منهم، والله ما باخذ شيء يعني، كل شيء بلقاه باخذه. يا ساتر، ورا ذا تعفط. اذكر لانه في اللعبه تقدر تبيع اشياء، فعشان كذا قاعد اخذ كل شيء انا. طيب، من هنا نطلع. لا يا ابو شباب، اي وين رحت؟ من هنا. طيب okay، يا رب انك بسرعه يعني تطلع يا رب. Okay كذا كويس. يا حبيبي، وش ذا النقزه اللي ما تعرف وين تستهبل؟ امشي اخوي بسرعه. طيب، وش السالفه الحين؟ Jump forward and press X. يلعب علي. Jump forward press X. يا ساتر، وراه صار طياره. طيب، وش السالفه الحين؟ وين نروح؟ نهاجم هذا ولا وش بالضبط الحين؟ When using X to press X to assassinate any guard below you. طب وين ال guard اللي below me هذا اصلا؟ اروح اهاجم هذول مثلا ولا وش بالضبط؟ طيب، امشي ورا هذول يعني. طيب، tail يعني خليك تمشي يعني، امشي وراهم من غير ما يدرون عنك. طيب يلا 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 يا انزيو، ما ادري شو اسمك انت. نروح. يا ساتر يا عيني. يلا يلا، صح عليك صح عليك يا بطل، صح عليك يا بطل. الله على السجادة، مش ممكن. ابعد ابعد عننا، تعال قرب. وين امشي وراهم؟ والله هذا غطى على حق Uncharted، هذا من جد قرد ذا. طيب بس كذا امشي وراهم وخلاص خلصنا. دقة اغنية غريبة على فكرة. الموسيقى حقت اللعبة جدا رائعة، اللي ما سمعها يعني في الدعاية حقت اللعبة يروح يسمعها. طب وش السالفة الحين؟ وين نروح؟ مو بعيب طالعين لحالكم، وين الرجال حقكم؟ اوه، هذا الاقرع اللي في البداية. الاقرع بامي. من وده يتعلم ايطالي؟ صدق والله يعني اتكلم. انا يعني لو تقول لي وش اللغه اللي تبغى تتعلمها غير انجليزي، يعني عربي انجليزي طبعا، اقول اسباني. ايطالي ما احس. وش ذا؟ For synchronizing. طيب وش السالفه الحين؟ وين اروح؟ Hold RT and A to trap dodge attack. Wow، وش السالفه؟ والله ما فهمت. ما حطيت RT و A ما صار شيء، قام يناقص زي الابله. المهم إيه، وش اللغه اللي ودك تتعلمها؟ وش السالفه الحين؟ وين نروح؟ ال Behind us! Move, okay, left or right. طيب، بعدين؟ See him? What are you doing? وش السالفة الحين؟ وش لازم اسوي بالضبط؟ الف يمين يسار وخلاص خلصنا. اوه، الحبل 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 لا ينقطع. امشي، تمسك قدام، امشي، لا تسكع في الحجر يا شباب. اح، والله ينفقع وجهنا ولا جاء شيء، سبحان الله. يا ابو شباب، الحجر الحجر الحجر، تستهبل انت. يلا يا حبيبي، يلا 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 يلا، وصلنا وصلنا. اوه، لو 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 لو. لف يسار. يذكرني بال شو اسمه، من اللي نزل مقطع اوبير TV نزل مقطع مره عن التزلج في البر. حلو التزلج هذه يعني، ولا يجي شيء، يمشي على الجسور، يمشي على التراب ولا يتعور، سبحان الله. يا حبيبي يلا عاد، ترى وصلت يعني خلاص. أح. تستهبل يا ابو شباب، امشي. طبعا الضغط قدامنا ورا ما يمشي. أح. يا حبيبي ما خلصنا، ما بغيت. وش الحصان اللي ماله ذيل؟ لا رابطين حاطين لهم ربطه في ذيولهم عشان كذا. يا ساتر، يا إلهي يا إلهي يا إلهي. هذا غطى على الأفلام الهندية صديقنا ذا. لاحظوا بس ان تونا في اول مهمه يعني، ما اعتبرها مهمه ذي، ما ادري وش هي. كل هذا، كل الاكشن ذا في المهمه الاولى. وش السالفه؟ وأخر بس. أح. من لازم اجيب الحين؟ لازم اجيب اي واحد فيهم بالضبط. لازم اصقع فيهم، احدهم حدهم حده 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 حده. بوف، يلا ما بقى شيء، ما بقى شيء عليه، ما بقى شيء. لا، عربيتي عربيتي، الحنطور حقي وين الحين؟ وش السالفه؟ وين نروح يا ابو شباب؟ لا تخرب الحنطور حقي. يو زبتين. وخر وخر. لا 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 لا، دخلي في الحجر. لا لا لا، والله يحد ابن الذين. يا ابو الشباب تستهبل انت؟ وش العربيه حقتك اللي ما يجيها شيء؟ يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي، تستهبل تستهبل. وش العربيه حقتك اللي ما تخرب؟ بنشرنا، دقوا على سطحه خليه يجي ياخذنا. طيب لازم ما ندخل في الحجر. لا لا يا ابو شباب، اخر على الحجر. طيب الحين اوريك يا ابن الايه، اللي ما اجيب فيك العيد. يا حقير. يا حقير، اخر. لا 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 لا، والله قوي ذا، مو ما ادري ايش يحس فيه. طيب ايش رايك في الطريق اللي سويته؟ واتوقع اني بتتحطم العربيه حقتي بعد شوي، وبندق على السطح مره ثانيه، لانه ما شاء الله دم اكثر من دم مره ثانيه. لا لا لا، بيدفني على الحجر الحين وبتفجر مره ثانيه، والله اني داري. ينعم القهر. يا الله. تونا في المهمة الأولى، والله قهر، والله تونا في المهمة الأولى. المهم نرجع لموضوع شو اسمه البتاع. اللغة اللي تبغى تتعلمها، صح؟ صدق والله انا ودي اتعلم اسباني اكثر من ايطالي طبعا، ما ادري ليش. احس اسباني كذا تحس انه احس انها اللغة الثالثة في العالم، ما ادري ليه. يعني مثلا انجليزي، عربي، ومثلا وش اسمه ذيك وفرنسي مثلا، احس الاسباني مع الفرنسي ينحط. يا زقتين ذا يوديني دائما عند الحجر يا اخي، لا تدف يا اخي، لا تدف واخر. طيب ما شلون ما اقدر اضغط فرامل ولا شيء اجره كذا. يا زقتين مرة ثانية يوديني عند الحجر. بسوي فيه حركة الحين، شوفوا الحركة، شوفوا الحركة. هو المشكلة إذا نشب لاعبي في ذا يصير مش ممكن. عدينا المنطقة اللي شو اسمه اللي ذا. وش السالفة؟ وش صار؟ أفا. لا تقول ما أحب كذا أنا، ما يصير. حلو take this. المهم خليه يخلص ال cutscene وعنه وش السالفة. Stop him مين يا ابو الشباب؟ وين stop him؟ والله وش ذي؟ Grenade يا ساتر. لا طبعا رجل خارق ما يموت، ما يجي شيء، ما يتعور، ما يجيك ولا شيء طبعا اكيد. وش السالفة؟ Checkpoint 100% sync hard ride. طبعا hard ride، تقلبت من فوق الجبل اكيد انها hard ride. وش السالفة؟ To use your fist in combat, press X to punch, B to grab an opponent, hold RT to tap and tap X. ولا كملنا الساعة، ولا كملنا وش قال. قهر. Do not take your eyes off this road for a moment. Do you understand me? Nothing gets through. Leandros! There! Well, well. Look what crawled out of its hole to die. He's at death's door. Finish him off. Bring me his head, or throw yourselves into the canyon.